السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة في فيديو جديد على قناة محترف النت. طبعا النهاردة هنعرف ازاي نحول صيغة الفيديو، يعني ازاي هنخليه فول اتش دي، وبذلك هو اولا ان هيبقى هو ده البرنامج. تمام، وهسيب لكم الرابط بتاعه اسفل في الديسكريبشن. هسيب لكم الرابط بتاع البرنامج ده. اولا يعني هو في حاجة، يعني هو اساسا هو اساسا البرنامج، يعني هو ما بيحولش الفيديو فول اتش دي، هو بس بيغير اسم الفيديو. يعني هو الفيديو جاي على اساس ان هو فول اتش دي، بس هو مش هيبقى فول اتش دي. ومع ذلك انت لو رفعته على اليوتيوب هيتحسب على اليوتيوب ان هو فول اتش دي، بس هو مش هتتغير الصيغة بتاعته. هيبقى الفيديو هو الفيديو هيبقى هو ما الفيديو ده هو ده. الصيغة بس هي اللي اتغيرت. يعني الفيديو مثلا كان اللي هي 360 مثلا اللي هي مش اللي هي الاتش مثلا، اللي هي 700 ومش عارف 50 دي اللي هي الاتش دي مثلا. هو مثلا خلى لك فول اتش دي اللي هي 1080 مثلا. او دلوقتي هنشوف الفيديو البرنامج شغال ازاي. اول حاجة هو ده البرنامج. تمام، بنفتح البرنامج. دي واجهة البرنامج. تمام، عندنا البرنامج اهو، بضغط على دي. ماشي، نسميه اي حاجة دلوقتي. تمام، اهو ده طبعا الفيديو ده هنشتغل على الفيديو ده. بضغط عليه كده تاني، وبضغط على العلامة دي اللي هي فوق دي. تمام، اللي هي بتاعة التشغيل. تمام، طبعا طبعا ده هو الفيديو. تمام، ايا كان يعني. بنضغط يا جماعة على السهم ده، العلامة دي. تمام، وبنضغط على الكلمة اللي تحت. تمام، وبضغط على دي اللي هي سيف تو مش عارف ايه كده. المهم اهو عندي فول اتش دي، وعندي اس دي اللي هي 350 دي، و اتش دي 700 ومش عارف كام كده، والفول اتش دي. طبعا هخليها الفول اتش دي واستنى دي كده. طبعا انا ضغطت على الزرار اللي هو ثواني كده عشان معرفش انت شفت ولا لا يا جماعه، معلش. بضغط على الزرار ده اهو كده، بستنى لحد ما ايه، لحد ما يحمل، لحد ما يحمل معايا المية. طبعا هو طب انت هتستفاد ايه طبعا من البرنامج طالما هو مش هيحوله لك فول اتش دي؟ طب ما هو انا لما اجي ارفعه على اليوتيوب، لما يكون البرنامج بصيغة اتش دي، فدي حاجة كويسة. هتخلي الفيديو يتنشر بسرعة كويسة. قصدي يعني هتخلي الفيديو ان هو ياخد مشاهدات بطريقة كبيرة، يعني لان هو فول اتش دي. تمام، وغير كده انا مش محتاج بس الا اسمه يكون اتش دي، وبعدين هو يعني هو مش هيوضحه ولا حاجة. يعني الفيديو ده هو الفيديو ده بس دوت اسمه، بس ان هو فول اتش دي مش اكتر. بس هو البرنامج مش هيخليه فول اتش دي. ولازم يا جماعة نستنوا التحميل، ما ينفعش نطلع وكده خلاص. لازم التحميل خلص. بنضغط على اوكي اللي هي دي. تمام، اهي اللي في النص. تمام، واروح للاستوديو. تمام، دلوقتي اروح للاستوديو. لحظة بس اوقف الفيديو عشان في حاجات بس في الاستوديو تبعي. تمام، طبعا الفيديو اهو يا جماعه. طبعا بس عشان الناس اللي ساعات بتقول انت بتكذب علينا، ده انت دخلت وجبت فيديو تاني فول اتش دي وبتقول لنا البرنامج. بصوا يا جماعه، كلمه اهو مكتوبه فوق اهي اللي هو اسم البرنامج اللي طالع الفيديو اهو. والله العظيم انا مش بكذب في حاجه خالص، اهو اسم البرنامج موجود فوق. انتوا هتنزلوا البرنامج وتشوفوه بنفسكم يعني. تمام، طبعا انا بفتح الفيديو اهو عشان اوريكم الصيغه بتاعته. تمام، طبعا هو الفيديو مش ما بقاش واضح ولا اي حاجة. تمام، اهو طبعا اهو بقى بقى اهو فول اتش دي، فول اتش دي ام بي 4. تمام كده، هو غير الصيغة بتاعته، خلاها فول اتش دي. تمام، طب ثواني بقى اوريكم الفيديو القديم يا جماعة. الفيديو القديم اهو، بصوا تحت
فين هي اللي هي الصيغة بتاعته، اللي هي يا جماعة اللي هي دي اللي قبل الام بي 4 دي مكتوب 7 ومش عارف ايه، وفي هنا 8، يبقى كان 87، 87 تقريبا. يعني نقول هو كان اتش دي، هو كان اتش دي وتحول بقى فول اتش دي. تمام، عن طريق البرنامج ده، كل حاجة عن طريق البرنامج ده. وطبعا هسيب لكم الرابط بتاع البرنامج في الديسكريبشن. وطبعا يعني انت مش هتحتاره، كمان هو موجود على جوجل بلاي يعني، بس انا جاي احط لك البرنامج، احط لك الرابط بتاعه تحت في الديسكريبشن. وما تنساش تدعمنا بلايك، واشترك في القناة لو انت مش مشترك في قناة محترف النت، وبنقدم فيديوهات يومية. ويا ريت تدعمنا في القناة وتشترك في القناة وتدينا وتفعل زر الجرس عشان يوصلك الفيديوهات الجديدة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.